اي واحد ممكن يتعلم la comptabilité، ولكن خصك تعرف باللي باش تخدم في شي شركة راه ما كافيش غير تعلم، ضروري الدبلوم زائد l'expérience. يعني هاد التدريب اللي كندير راه خاص بالناس اللي قرات déjà la comptabilité. من بعد ملي سالينا les travaux d'inventaire وسالينا la partie الاولى، دابا نبداو la partie الثانية ان شاء الله. نبداوها، غادي نديرو واحد ال vérification. ال vérification كيما درنا ال vérification la balance avant inventaire، قبل l'inventaire كنديروا واحد ال vérification بسيطة بعد l'inventaire. Donc فاش كنمشيو لهنايا كنديروا état balance des comptes، balance générale، وكنديروا imprimer aperçu. Donc في هاد l'aperçu هذا شنو كيخصنا نشوفو؟ كنشوفو les comptes عاوتاني، كنشوفو les soldes، les mouvements ما كنتسوقوش ليهم. Donc هاد les soldes هادو الا عندك expérience راه غادي تكون عارف كل حاجة تكون débiteur، كل حاجة تكون créditeur، حيت ما غاديش ت clôturer واحد الحاجة غلطه. غتقول لي راه déjà درنا vérification ديال avant inventaire، ولكن les travaux d'inventaire يقدر دير فيهم شي غلط في la saisie، ممكن تقلب débit crédit par exemple. ايوا واش غت clôturer ب débit crédit غالطين؟ لا، compte خصو يكون créditeur ولا خصو يكون débiteur. نعطيك مثال، بحال مثلا les immobilisations، ها هما la classe 2، عندك هنايا 161 و 56 و 20 و 350، وهادو كاملين الا تلاحظ معايا la classe 2 كلها débiteur. La classe 2 ديما كتكون débiteur، ولكن هذه 23، la classe 23، ولكن ال 28 كتكون العكس ديالها، حيت l'amortissement. هاد l'amortissement هذا علاش ولا عندنا في الكريدي؟ حيتاش هادي la dotation d'amortissement نقصات لينا، نقصات باش تنقص لينا القيمة ديال l'immobilisation ديالنا. Donc هاد la classe 28 كل عام كتزاد، كل عام كتزاد، حتى كتولي كتساوي l'immobilisation، يعني كيموت l'immobilisation. الا لاحظتوا غيكون ال montant في ال débit وغيكون بحالو في الكريدي. الا كان ال montant في ال débit وكان بحالو في ال crédit، donc راه il est totalement amorti. فهمتوا كيفاش هكا باش كيكون؟ Donc من بعد كنشوفوا la classe 3، ها هي la classe 3 كلها كاينه هنايا في ال débit. Donc la classe 3 ديما كتكون في ال débit، ولكن شوفوا l'application، سيروا شوفوا compte par compte. علاش ماشي دوزو تقول لي لا راه شفتهم، ولا راه يقدر تكون غلط في la saisie. Donc ولا بدا تشوف compte par compte باش نكونوا غاديين مزيان وباش نعرفوا القانون. حنا كنمشيو على باطار قانوني. Donc الا لاحظتوا la classe 3 كلها في ال débit، فاش كنجيو la classe 4 كتلاقاوها في ال crédit. La classe 4 ديما في الكريدي، وهنايا الا جيتو ال 4 ها هي ال 4 في ال crédit. Donc من بعد كنتلاقاو la banque و la caisse كتكون في ال débit. La banque و la caisse ديما في ال débit، impossible عندك تلقى هنا la banque و la caisse في الكريدي، راه impossible. Donc من بعد كاينين les charges ديالي كلهم في ال débit من غير هاد الجوج كاينين في الكريدي. علاش هاد الجوج كاينين في الكريدي؟ حيت هادو la variation de stock، هذيك اللعيبة اللي قلت لكم ذاك النهار. La variation de stock كتنقص لينا من القيمة ديال la charge. La charge كتكون في ال débit، donc القيمة ديال la charge في la variation de stock كتكون في ال crédit، donc كتنقص ليا من ال stock ديالي. ردوا البال مزيان. هاني دابا بحال الا قلت لي شرحتها لكم réellement. ها هي la variation de stock كاينه في الكريدي، كتكون العكس ديال la charge اللي كتكون في ال débit، واخا هي classe 6 ولكن هي classe 61 24. Variation de stock كتكون في الكريدي باش تنقص لينا القيمة ديال la charge. La charge كتكون في ال débit، ولينا درنا هذه la variation de stock في الكريدي باش تنقص لينا القيمة ديال la charge، حيت الا خليتها la fin د العام la classe 6 مع 7 كتموت. Donc واحد la charge غتكون عندي في العام الجاي وما غاديش نكون خدام بها، غنكون قتلتها من العام اللي فات. Donc فاش كندوزها في la variation de stock العام الجاي غادي ندير ال contrepassation ديال هادي باش كترجع هاد 16878 غترجع ليا لل débit باش نبدا بها l'exercice comme une charge. Déjà راه غتكون vérifi يتي في la fin ديال la partie هاد le solde خص يكون بحال هذا اللي كنوريك في la vidéo، 6 المليون 364 الف 672.56 هي ال résultat comptable. هادي سميتها ال résultat comptable. Après ان شاء الله دابا غادي نشوفوا كيفاش غندوزو من ال résultat comptable لل résultat fiscal، كيفاش الطريقة باش كندوزو، ونشوفوا كيفاش غنقادو les états de synthèse ديالنا manuellement. يعني manuel ça veut dire غنسيزيوهم بيدينا manuel. كاين ال côté automatique، ولكن حنا ما كنتعلموش بالاوتوماتيك، كنتعلموا بال manuel. اللهم يسر. مع gestion تقدر تعلم من الدار.